خطابه قبل لا؟ اي والله يونا خطابه، ما كذب عليك. ايه؟ والله بعد ما صارت. ابوك ما اعطاك؟ اكو عارض واكو منا. ابوك ما اعطاك؟ اي والله ما اعطاني مجال ابوي، ما كذب عليك. ليش؟ بعد هاي اريد نخدم. ها؟ والله. يعني ما عرسك حتى تخدمين؟ اي والله اريد نخدم. وظلت؟ وظلت. ها هسه رايحين نموت بعد. ليش تموتين؟ عمرك طويل ان شاء الله. يا طول عمرك يا بعد قلبي، تادون مؤقت هاي هيك نطلب من الله. على قولته كون عوين مثلا فريخات على قولته بنية. ليش حرمتي؟ اي وقفة القسم والله. وقفة القسم. وقفوها هذه اطفال. لا والله يا شيخ. ها؟ اي والله. الله يرحمه ويبري الذمة. عيال عندك. بعد هاي الصعب. هسه يتراكضون قدامك. اي والله. يسدون عاستك. سد هلا وانتم. ترى مو بس انت مظلومة. لا اكو ناس. هواي. هواي. هواي، أيوة. وادنا الاولية ما ادري كان. أيوة. شو يفكرون؟ شو يفكرون؟ ما يفكرون.